بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي، نبي الرحمة وشفيع الأمة الذي أرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأولاده وذريته وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين أفضل صلاة وأزكى سلام وأنمى بركة عدد ما في علمك وزنة ما في علمك وملء ما في علمك ومداد كلماتك ومبلغ رضاك. وصل وسلم وبارك وكرم كذلك كله أفضل صلاة وأزكى صلام وأنمى بركات على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأزواجه وأصحاب كل منهم والتابعين، وعلى كل ولي الله في العالمين، وسائر المؤمنين من الأولين والآخرين، عدد ما في علم الله وزنة ما علم الله. وارحمنا إلهنا بحرمتهم أجمعين، واشفنا وعافنا من كل آفة وعاهة، واعف عنا وعاملنا بلطفك الجميل، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد سيدنا ومولانا وشفيعنا وملاذنا وملجئنا، وعلى آله وأصحابه وأولاده وذريته وأزواجه وأهل بيته وأتباعه وأشياعه صلاة ناشئة من معدن السر الذي بينك وبينه لا يعلمه أحد إلا أنت أو هو، وبارك وكرم وشرف وعظم ومجد حسب قربه ودرجته عندك ومقدار إكرامك ومحبتك له. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله عدد كل علم علمته إياه وكل فضل خصصته به وكل نعمة أنعمتها عليه، صلاة جامعة لجميع المراتب وشاملة لكل الدرجات، وعامة
الخيرات ما يمكن أن يتصور وما لا يتصور، وما يظهر على أحد وما لا يظهر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك وخليلك وصفيك ونجيك وذخيرتك وخير خلقك الذي أرسلته رحمة للعالمين وهاديا للضالين وشفيعا للمذنبين ودليلا للمتحيرين وطريقا للعارفين وإماما للمتقين ونورا للمستبصرين وراحما على المساكين وبشيرا للمطيعين ونذيرا للعاصين ورؤوفا ورحيما بالمؤمنين الذين نورت قلبه وشرحت صدره ورفعت ذكره وعظمت قدره وأعليت كلمته وأيدت دينه وآتيت يقينه ورحمت أمته وعممت بركته. اللهم صل وسلم عليه صلاة بها تنور القلوب وتغفر الذنوب وتستر العيوب وتكشف الكروب وتفرج الهموم وتزيل الغموم وتدفع البلاء وتنزل الشفاء وتسهل الأمور وتشرح الصدور وتوسع القبور وتسير الحساب وتعلم الكتاب وتثقل الميزان وتهيئ الجنان وتعد اللقاء وتتم النعماء صلاة تصلح الأحوال وتفرغ البال وتصفي الوقت وتجنب المقت صلاة تعم بركاتها وتحيط كراماتها وتشيع أنوارها وتظهر أسرارها موجبة للسداد وباعثة على الرشاد ومانعة عن الضلال رافعة للاختلال محصلة للكمال صلاة لا تدع خيرا من خيرات الدنيا والآخرة إلا حصلتها ولا تنزل كمالا من كمالات الظاهر والباطن إلا أتمتها وأكملتها صلاة دائمة متصلة باقية غير منقطعة واقعة بلسان الحال والقال مؤدية جميع الحقوق في جميع الأهوال صلاة راضية مرضية كاملة مكملة تامة متمة منمية مقبولة مشمولة جليلة جزيلة نورا
سرورا بهاء ضياء سناء شفاء غناء علما عملا حلالا ذوقا أولا آخرا ظاهرا باطنا برحمتك وفضلك وجودك وعنايتك وولايتك وحمايتك يا إله العالمين ويا خير الناصرين ويا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا غياث المستغيثين إلى يوم الدين من أزل الآزال إلى أبد الآبدين وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد معلوماتك وسلم تسليما كذلك اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى كل نبي وملك وولي عدد الشفع والوتر وعدد كلمات ربنا التامات المباركات اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذرياته عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة دائمة بدوامك اللهم يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وعلى آل محمد واجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم صل أبدا أفضل صلواتك على سيدنا محمد عبدك ونبيك النبي الأمي وآله وسلم تسليما وزده تشريفا وأنزله المنزل المقرب عندك يوم القيامة اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله وأصحابه أجمعين
اللهم أعط محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة. اللهم آمنت بمحمد ولم أره فلا تحرمني في الجنان رؤيته، وارزقني محبته وتوفني على ملتي، واسقني من حوضه شرابا مريئا سائغا هنيئا لا نظمأ فيه بعدها أبدا، إنك على كل شيء قدير. اللهم بلغ روح محمد مني تحية وسلاما. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره، والرحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء، صلواتك التي صليت عليه صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه كذلك، والحمد لله على ذلك. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه، وصل على محمد كما تحب وترضى أن يصلى عليه، وصل على محمد كما ينبغي الصلاة عليه. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي، وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على محمد معطر الروح وآله الطيبين الطاهرين صلاة تعطرنا بها وبارك وسلم. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وصل على جسده في الأجساد، وصل على قبره في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وسلم. اللهم صل على محمد في أول كلامنا وأوسطه وآخره. صلى الله سبحانه وبحمده على محمد عبده ورسوله النبي الأمي وآله وبارك وسلم.